السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم بقناة ماريا للطبخ. اليوم سنعمل كبنكة. نحتاج البهارات: التشيلي، بابريكا، ملعقة شاي ثوم مجفف، طبعا ملعقة شاي أيضا مجفف. هذا بصل واحدة، هذه بيضة واحدة، هذه ملعقة كبيرة من النشا أيضا نضيفة، ملعقة كبيرة من الطحين. نحتاج أيضا بقسماط. الآن سوف ندعك الخلطة مع البهارات مع النشا مع الطحين. وهكذا نكورها كور صغيرة ونخليها في البقسماط. أدهن يديه بالزيت حتى لا تلتصق. سوف نعمل كل الكمية. طبعا اليوم هو 11 رمضان المبارك. سوف نقلي قطع الدجاج، الكبنكة،
صار قهوة من الزيت وأكمل الباقي. وهذا هو شكلها النهائي. وهكذا شكلها النهائي، وألف عافية. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا تفعيل الجرس والاشتراك بالقناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.